باين ماشي سهل وراح يقلبها. ال stagiaire ديالنا يموت على الديقات ويا درا واش راه موجد لنا اليوم. يا اخواني نشوف ريحه bizarre. وليد بصح هذه قناة ثانية ماشي كاو. شوف درت بها هذه. نشوف ريحه bizarre يا قرا. كيبان الضوء كما تعرفش vérifier. هذه قرا نخدمو بها كيفاش ن vérifier. كيفاش نضاف في راس السيد؟ لا لا يا زيكو لا لا، هادي وعرة وعندك ما راح تاخذ المخبط parce que واحد ما يقدر. خو كيفاش هذيك مسخر بيا يا خو؟ جاي نحفظ ولا جاي لافاج انا ولا ما باش دير les produits تاع باليش انا كامل. انا وين على بالك؟ صح يا خو ما تمسخرش بينا، دوك انت vérifier شيك يا خو ما على باليش يا خو. اسمع نباسيك على بالك يا خو، تمسخر بيا يا خو. كيفاه يا خو دير لا شوية لا عليك. كيفاش يدير produit تاع الطاف يا خو؟ يا خو ما نهضرش يا خو، كنت تلعب sérieusement ماشي هكذا خو. انا خدمتك محمد يا محمد، انا خدمتك معليش. ما نعرفش يا خو، ما نفهمش الجوال، ما نديرش كيفاش يدير les produits تاع راك تشوف فيا ما تحطهم الشجرة انايا. صح يا خو تشوف فيا ما الشجرة انايا. لا لا يا خو ما تفهمش معايا، باسيها جيني كيفاش راه نروح يطير يا خو، كيفاش راه يطير. ريح تمسخر بيا يا خو، كيف نريح خو؟ تمسخر بيا. كيفاش يا خو تمسخر بينا؟ ما فهمتش انا، ما فهمتش كيفاش انت راك خدام. شحال وانت تخدم هنايا؟ شحال 6 شهور يا واسمك. علموه علموه سبحان الله. كيفاش انا جيت نوظف يديروا في شعري محمد؟ تمسخر بيا لا لا يا خو ما نحاولش نفهم انا يا خو. انا شوف كي شعري نباصيها لا لا انا قلت له هكذا ما نحاولش نفهم. ريح قلت لك الشعر. ريح ريح. كيف هذا تسمى علاش نحب الزيرو؟ علاش نحب الزيرو؟ دريح واش عندي لك؟ واش عندي لي مخرج محمد؟ واش عندي لك انايا؟ او سيك هذا شعر، هذا شعر. كيف هذا شعر؟ نظاف في بلاصة الماء هذا كاع وتزيد تهبلو يا زيكو. نحب نروح نسطاليه، نشري خمسة، نشري خمسة les personnalités، نشري les personnalités تاعو complet. هذا حشيش تبيعو قايس تتمسخر يا خو. ما تكثرش مع الهضرة والله. لحتو يده، لحتو يده، لحتو يده، لح يده، لح يدك شحال صافية. ريح دوك العافية، ريح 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 نكتب لك انا. ريح يا خو بعدو من وجهي، مانيش حاب نشوف. والله يرضى عليك، الله يرضى عليك، مانيش حاب نشوف. تعلم شريك انت، بنادم يتعلم التشريكيات. انا حسب شوف 100 سنة ما تعلمش انت. ريح هنايا تحب وتروح لدارك ما تهضر والو، ما تهضر والو. شوف يا خو على وجوهكم انا راني ساكت، ما شكون عندك الحق انت. بالعقل برك على حبيبنا، لا عروق خرجوا له مزاف. قسما بالله اشفع على هذا المجاهد مليح. وانت نظف ديالو هنا حانوت انا ولا mécanicien ما فهمتش. والله العظيم يا خو افهم انت. خلاص نحيه ولا بالعقل تطلبوا يروح هكذا شعر نحيه كاع صاحبك. يا خو نحيه وخلاص. شحال حاب نقول لك انا؟ يا ربي سال عليه، بدا يروح بدا يروح كاع. شوف ربي سال عليه، شوف بالراس. استغفر الله يا ربي، استغفر الله استغفر الله. نحيه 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 يدك يا نحيه يدك نحيه يدك نحيه يدك. مسكين stagiaire ديالنا عنده مخدة المخبط بصح entre nous تستاهل يا زيكو. يا حبيبنا الله يرضى عليك ما تدخلش روحك. هذا الشيء اللي كنت انا شدوه بالك يتوشين، بالك يتوشين. خاطر هاد المرة نبداو نخرجوا من يدك. نحي يدك، نحي يدك، قلت له نحي يدك، نحي. ايوي قدرنا نهبلوك يا حبيبنا ونطيحوك في الفخ. يا دي عليا يا محمد، دي عليا، راك تحوسوا على المشاكل دوكا اخويا. اسمح لي برك يا حبيبنا على واش درنا لك، ودير في بالك واحد ما يسلك معنا. صح رمضانكم وصح.